ننتقل فيهم الى نفيدهم اكثر واكثر مع اخطاء الشائعة بالصيف. شو الاكثر شيء نحن بنوقع فيه اخطاء بالصيف، يعني بطريقة اكلنا ونظامنا الصحي؟ Yes، بالصيف بنشوف انه كثير بنضلنا عطشانين. العالم دغري بتاخذ يا بوزه يا صودا يا مشروبات. يا juices. دائما وقت بنكون عطشانين ونبلش نفوت قصص غير المي على جسمنا بنعطش اكثر، اذا كان سكر او صودا، وحتى لو كانت diet، وحتى العصاير يلي diet بيكونوا powder instant drink ال sugar free. اللي مندوبهم يعني. Yes. لو مكتوب عليهم sugar free ولو مكتوب diet، هول كثير بيفتحوا القابلية وكثير بخلوا الجسم يعطش اكثر ويطلب نشويات اكثر. هيدا خطا كثير شائع. كمان بنشوف الاشخاص يلي بحبوا يضلون على البحر وال pool بياخذوا كثير sodas. الصودا غير انه بتضعف العظم والاسنان والشعر للصبايا، بتقدر تعمل اكيد ادمان على السكر، وبتقدر تزيد خاصة من منطقة البطن fat ولو كانت diet. كمان في كتير اخطاء بنعملها، بنصير نطلب كتير salads بس نظهر من البيت لان بنحسها refreshing. بدي اياكم كتير تنتبهوا على ال dressing تبع ال salad. مثلا Caesar salad ال dressing تبعها بيحتوي، ال bowl صغير بيحتوي تقريبا على 250 ل 300 وحده حرارية. انتبهوا بس تطلبوا salad شو تطلبوها، شو ال seasoning. شو اللي بتنصحي فيه؟ اي نوع seasoning؟ Mustard، خل على انواعه، ليمون. ما عندي مشكل ابدا احط زيت زيتون، بس اكيد تجنبوا المايونيز. جاي خبرك، تجنبوها خاصة بالصيف لانه فيها تكون عم بتسمم الجسم اذا كانت برات البراد بهيدا الشو اللي عم نعيش فيه اكثر من 40 دقيقة. هلا في البعض بيقول لك light mayonnaise بتقطع من فترة لفترة كمان. لا، ما تصدقوا ال light mayonnaise، لانه غير انه هي بتنصح بتفتح لنا قابليتنا على الدهون ال greasy، الدهون يلي هيك ايه ال greasy. فهمت عليك، ايه اللي فيها مثل سمنه او زبدة. exactly. على سمنه او زبدة. اذا so كثير بتفتح القابلية. وبعدين تذكروا انه ال light مش يعني zero، ال light في يكون اخف ب 10%، بحق لنا نكتب على ال product light. Okay. So هيدي خطا كثير كثير ضروري ننتبه له. ال light شيء وال diet شيء. الفرق بيناتهم انه light بيقدر يكون بس اقل ب 10% من الوحدات الحرارية او من الملح او من السكر، او حتى فيهم يكون trick، marketing trick بتضيعنا، فينا نكتب على product light اذا لونه اخف او وزنه اخف. Light. مش يعني ما بينصح. نعم، فاخدينا حجه الشركات وبحطوا light على كل شيء ونحن عم نصدق. Yes، so انتبهوا بس تشتروا products اذا بدكم اياه ما فيه سعرات حرارية، قروا ال label، تاكدوا ال calories قد ايه، والاهم منهم calorie from fat.